متاهة مدري ايش وراها، روحي بمحبتك الضيم جاها، حبك متاهة مدري ايش وراها، روحي بمحبتك الضيم جاها، وما جاي اصدق يا حبيبي. وكل المكانات اللي كنا بنروحها نمليها ذكرى، ابكي واموت روحي بيها، ما عندي شي خايف اخسره، اتخيلك جاي وتسولف وياي، واقطع كلامك وابوسك هواي، اتخيلك جاي وتسولف وياي، واقطع كلامك وابوسك هواي، اريد اكون بس افتهمها، واعرف شنو كلمة اريده، سويني قطرة دم وخذني عيشني للموت واريدك، بس لا تفكر من دونك اصبر، حتى بجروحي عنك اداور، اي بس لا تفكر من دونك اصبر، حتى بجروحي عنك اداور، ما جاي اصدق يا مجود. لك الله حبيبي الله حبيبي لك شنو شلونك هالاحساس؟ يا حبيبي؟ شلونك اسمع تيمور، انا احب صوتك، يا حبيبي؟ وانا والله انا اللي احب صوتك كذا والله. مره اسمع، كذا مره سمعت صوتك، بس اليوم بصراحه اليوم شنو؟ الاحساس غير. ليش؟ شنو الاختلاف؟ خلاص يعني يعني كواليتي انا الصوت لو عارف، شنو؟ ما دا افتهم. ما انا وصلني الاحساس صح بصراحه. صدق؟ والله والله ما اعرف شنو السبب. يا جماعه اخر ثواني. يا جماعة كبسوا اليوم احكام جلد مجد. يعني تدري شنو احكام جلد؟ يعني كلها لازم تغني يعني ندوش آه. شكرا فدوى قلبكم آه. لايف فويس، شكرا حبيبي، شكرا ندوش يا وردة. ترى انا بنفسي اسمع صوت حلو بصراحه. يلا سمعنا لك يا جماعه الساعه 3 سمعنا سمعنا. 3 ثلاثة ثلاثة يعني ثلاثة هي يعني شنو معناها؟ هاد وقتي. والله انا السبعة، كل انا شو اسمه يعني الرقم اللي احبه انا السابع، سبعة. لا انا احب الثلاث ارقام لما يجتمعوا، 3 امم حلو، اي اي. هو انا السبعة احب السبعات، واحب الوحدات. الله. شو اغني لك يا سيمور؟ غني لي حبيبي، غني خلينا نسمع بشرفك.